اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب كده تكونوا بخير. معاكم مطبخ جوجل اكل البيت يا حبايبي. زي ما انتوا بقى شفتوا في اول الفيديو كده في الصوره المصغره. قلت بقى إن النهارده كده انا عند حماتي، رحت لها ساعتين الصبح عشان هي تعبانه، وقلت بقى ايه افرحها كده واجدد لها المطبخ بتاعها. هي تؤمن واحنا ننفذ. تمام. فاحنا ايه، جبنا بقى الحاجات بتاعتنا بتاعه الدهان، قلت ادهنهولها كده واجددهولها. تمام يا حبايبي، وانتوا برضو لو حابه تجددي كده خليكي معايا لاخر الفيديو كده وانت هتعرفي هنعمل ايه. اهو نبدا كده بالصلاه على النبي. اهوت دي بوهيه بني، دي نص كيلو، ودي التيب بتاعنا، ومعانا الفرشه والرولة والصنفره. تمام. انت بتروحي اللي بتاع البوهيه بتقوله انا عايزه اعمل مثلا مطبخ، اعمل كرسي، اعمل اي حاجه في قلب البيت، وهو هيقولك المقادير بالظبط، هيديك المقادير. الوقت بقى انا بفتحها الوقت عشان ايه اخفها في شويه ايه، بشوية نبض. تمام يا حبايبي. هو ممكن هو هيقولك برضو على الحاجات اللي انت ايه هتعوزيها. تمام. اهوت خدت بالك معايا كده. طبعا احنا هنقلبها بقى، لازم ان البوهية بعد ما تتخفف بشوية النفض دول يا جماعة، انا رايحة اجيب بقى العصا اللي هعملها بيها. تمام. لازم تقلبيها كويس، اهم حاجة ان انت تقلبيها كويس قبل ما كل تشتغل، يعني ايه، قبل الشغل لازم تقلبيها شوية، تقلبيها كويس يعني، عشان ما تبقاش ايه ولا خفيفه ولا تقيله، لازم تبقى مظبوطه معاكي. اهو انا دلوقتي بقلبها اهوت. فاكرين الفيديو اللي بقول لكم تنشطوا والروتين الست التركيه؟ اهو احنا بقى قلبناها ايه، مصريه مصريه. اه. اهو يا حبايبي، مش هما بس اللي هما يقدروا يعملوا، احنا كمان نقدر نعمل كل حاجه. طبعا انت لو في دماغك اي حاجه هتعمليها. انا الوقت بقى جبت الظرف اللي فوق، انا صنفرت بصراحه الايه الظرف اللي تحت كلها زي ما انتوا شفتوا كده، بس بصراحه التليفون ما كانش بيصور. تمام. الوقت بقى بديت ايه اصنفر اللي فوق. صنفره معايا اهيت، اصنفر الزوايا كده عشان تبقى ايه ناعمه. تمام يا حبايبي، لازم انت تصنفرها كده عشان لما تيجي تدهني البوهيه تبقى ايه، تدي وش ايه ناعم كده. تمام. اصنفر بقى واشيل كل الدهون دي واشيل كل الحاجات الايه الجميله اللي انتوا شايفينها ديت. طبعا انا بصنفر في ايد وماسكه الكاميرا بايد تانية. اهو يا حبايبي، كاميرا التليفون طبعا. اهو زي ما انتوا شايفين معايا اهوت. هي الفكره كلها ان انت لازم عامل ايه، السطح الخشبي يعني. اهو جايبه بقى السكينه كده بشيل كل الحاجات ديت يا جماعه. انت بقى لو مطبخك كده برضو لازم تجدديه. انا قلت بقى ايه، بدل ما نحط ورق على على الخشب زي ما كل الناس بتعمل، انا قلت لازم ندهنه، حتى لو حبينا مثلا نجدده مرة تانية او نغير اللون، نجيب بقى ايه ورق بس يبقى على نظافة يعني. تمام. بس بصراحة النتيجة تبهر. خليكي بس معايا للفيديو الاخر كده عشان تعرفي كل الحاجات اللي تخليكي تعمليه نفس الصورة المصغرة اللي معانا دي. تمام يا حبايبي. وازاي نعرف برضو ان احنا ما نهدرش البوهية وكده. اول حاجة انا خففتها طبعا معاكم اهوت، وكل لما تيجي تشتغل لازم تقلبيها كده. تمام. وتمسحي طرف البوية عشان ما تسقطش منك وتغرق الدنيا. هي طبيعي ان انت ممكن تقع منك عادي، بس برضو لازم تمسحيها كده. اهو هنستخدم بقى الفرشة ديت للزاوية بس يا حبايبي، اهي زي ما انتوا شايفين كده للزاوية اللي احنا مش هنعرف نجيبها بالرولة، هتستخدمها بس للزوايا كده في الجنوب بس. تمام. وكل لما تيجي مثلا فرشة كده يعني تقعدي فترة شوية لازم تقلبي البوهية اول ما تحس ان هي خفيفة كده. انا بدهن بقى اللي هو فوق ده. تمام اهوت. اوعى بقى تنسى اللايك كده لقناة مطبخ جوه حبايبي لو عجبكم الفيديو والنتيجة بتاعة المطبخ. هو بصراحة عجبهم الحمد لله يعني. يلا بقى تشجعي كده وجددي وغيري طاقة البيت.
شاء الله مش هتلاقي كل الحاجات ده اللي عندنا. قناة مطبخ جوجو الاكل البيتي يا حبايبي. ان شاء الله بستمر بيكم ومعاكم وكومنتاتكم اللي بتشجعني، وبصراحة هي اللي بتخليني يعني ايه اعمل كل مجهودي لان انزل لكم احسن حاجة، وكل الطاقة الايجابية. طبعا الطاقة السلبية ما بنزلهاش خالص، لان احنا ايه نشجع بعض بس. اهو يا جماعة انا بقى عدلت الكاميرا كده يا جماعة اهوت، ونبدأ بقى نشتغل كده زي ما انتوا شايفين بالفرشة كده في الجنوب كده. سرعت الفيديو طبعا شوية مكان الصنفرة بعملها. حبيبي يا رسول الله. ممكن انت تجيب اي لون بقى يا جماعة، حابة اقول لكم يعني ممكن تجيب اي لون انت تحبيه، ممكن تطعميه بالذهبي، بس هي كانت حباه كله يبقى لون واحد. تمام. وهي بتحب اللون البني برضو. تمام يا حبايبي. هو بصراحة ايه بيبقى لون كده عملي. الوقت بقى جبت الرولة بتاعتي اهيت وهنشتغل بقى اهو زي ما انتوا شايفين كده. إيه لو مطبخك مثلا ايه ألمونتال طبعا مش هينفع تدهنيه، عايزة تجدديه هنعمل برضو كل حاجة معانا هنا ان شاء الله في قناة مطبخ جوجو. طبعا مش هتبقى للأكل بس يا حبايبي، احنا هنا بنجدد كل ما يخص المرأة اهو. دلوقتي بجيب الزوايا بقى زي ما انتوا شايفين اهوت كده. خلصناه هو يا حبايبي. إيه ده سبته بقى ينشف كده عشان اديله ايه هديله وش كمان. تمام يا حبايبي. هياخد وش معانا كمان على حسب بقى الايه الشغل بتاعك انت. ممكن تديله وش واحد ويبقى مظبوط، ده محتاج وش تاني، بس انا لازم اسيبه ينشف عشان ايه اقدر ادهنه كمان ايه وش كمان. الوقت بقى جبت اللي تحت اهوت وابدا بقى اشتغل على طول كده بالرولة اللي معايا الصغيره ديت. انت بقى عشان ما تهدريش في البوية بتاعتك تبقى يعني ايه تهدري فيها كتير، ما تاخديش كمية كبيرة كمان عشان ما توقعيشي. هو طبيعي ان انت توقعي شوية كده بس ايه، بس برضو يعني ايه ما تهدريش البوية كتير. المصريين يا جماعة بيعرفوا يعملوا كل حاجة، مش التركيين بس لا، والمصريين كمان. فاكرين الست التركية زي ما انا قلتلكوا كده. وبعدين كمان على قد امكانياتك انت طبعا، مش يعني ممكن نكون احنا ما عندناش الامكانيات الكتيرة اللي هم عندهم، بس احنا برضو نشتغل مش نقولش لا. انت تعملي باللي عندك. تمام. ما نستناش بقى الحاجة الامكانيات الكتير والمعدات الكتير. طب ليه احنا نشتغل باللي عندنا. الوقت بقى انا بدهن لها اللي هو الايه السلف اللي فوق ده، طبعا مش باين في الكاميرا. واخد بقى يعني ايه الزوايا اللي ما بتجيش بالرولة بجيبها بالايه بالفرشة زي ما انتوا شايفين كده اهو يا حبايبي. بقى ايه بندي بالفرشة اللي ايه في الاماكن اللي هي ايه اللي ما بنقدرش نجيبها بالرولة. وكده انا خلصته بقى يا حبايبي. وقلنا برضو ننضف مكاننا كده هنسيبه كده مثلا لا. وهعرفكم برضو ايه اللي هيخلينا نشيل الايه البوية اللي وقعت مننا ديت اهو يا حبايبي. ده التنر ده ده النفض اللي انا قلتلكوا عليه، اللي انا ايه مخففه بالبوهيه، ده بيشيل البوهيه في ثواني اهيت اهوت. تمام زي ما انتوا شايفين اهوت. انا بحط منه كده على الارض وعلى كله
ومسحته وخليته زي الفل. وده بقى الفينش الاخير اهوت يا حبايبي، ايه رايكم؟ استاهل اللايك بقى، استاهل اللايك. تسلم ايديك يا غاليه، تسلم ايديك يا جوجو، وتسلم ايدين اللي كل اللي هيعمل من وراكي كمان. يلا بقى اشجعي كده وغيري وجددي اهو يا حبايبي. وان عجبكم الفيديو ما تنسوش بقى اللايك كده والشير والدعوة الحلوة. ربنا يكرمكم يا رب ويعزكم جميعا اهوت. انبهروا بيه بجد يا جماعة، بجد، وانا كمان انبهرت بيه جدا واتبسطت. وبسم الله ما شاء الله، حاجة كده تفتح النفس والله يا جماعة اهو. عايزاكم بقى تنزلوا في الكومنتات وتقولوا لي ايه رأيكم. وكمان عملنا المكان كله اهوت. شوفوا اللمعة بقى بتاعت الشغل. هما بقى هيجيبوا مفصلات جديدة ويركبوها. بصراحة انا ما استنيتش المفصلات انا اشتغلت، انا صورت بقى كده وكده تمام اوي اوي. هوريهولكوا برضو، هنعمل روتينات عندهم وهنعمل كل حاجة ان شاء الله. بس يا ريت كنتوا تكتبولي في الكومنتات ايه رأيكم كده في الشغل بتاع النهاردة. بسم الله ما شاء الله ولا قوة الا بالله. والسلام عليكم.